سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف الف خير. كنتمنى تكونوا في احوال جيده، يعني كنتمنى تكونوا دائما دائما لاباس عليكم. كيف ما كتشوفوا يعني باقي الصباح، يلاه فقت، بديت بالعجينه هي الاولى البنات، ضروري العجينة هي الاولى. صافي غادي نعجن البنات. هنا درت شوية ال force وشوية القمح، شوية الفينو، المهم خلطت شوية سنيده والخميره، المهم عجينه عادية. ويعني كثرت القمح بزاف اكثر من ال force. صافي غادا نعجنها وغادا ندلكها مزيان، عاد فاش ان شاء الله نضرب لها واحد الكفاله تالك فاعله تاركه ونرجع معكم البنات. المهم كيف ما شفتوا يعني انا عز عليا ندلك العجينة بيديا، واخا كاينه العجانه كيعجبني نعجن غير بيديا، ما كنستعملش العجانه بزاف هكا، غير الا كانت شي حلوة ولا اللي كندير العجانه ولا هكا كنت مزروبه وخاصني نعجن يعني المسمن والبطبوط في دقه واحدة، كنعجن انا ونخلي العجانه تاني تعجن، نعجن انا البطبوط ونخلي العجانه تعجن المسمن يعني. ما كنستعملهاش بزاف. صافي غادا نجمعها كيف ما شفتوا راني جمعتها وكندلك فيها، كنرش هكا رشيشه تاع الماء وندلكها وراه دغيا دغيا البنات. هاد العجانه تعكزوا الوقت والله العظيم البنات، واخا كيضروني يديا مع فقر الدم، ولكن يعني عزيز عليا نعجنها هكا بيديا. صافي البنات غادا ندلكها ونرجع معكم ان شاء الله. صافي من بعد ما دلكتها وخليتها غطيتها واحد 10 دقائق، خليتها حتى ارتاحت هكا، كملت شكلت كويرات، غنخليهم هكا يرتاحوا واحد شوي ونبدا نقرص. الكوكوط كتصفار يعني رديت انا الغدا يطيب، رديت الغدا يطيب. المهم درت غير شوية دجاج و هكا دجاج والزيتون، غنقلي ليه شوية الفريت وندير شوية الروز وشوية الشلاضه. صافي هادشي اللي غادي نديرها البنات، وغادا نقرص هاد العجينة. المهم دابا راه ورايا واحد القربوس تاع الماعن. صافي قرصت العجينة، غادي غنغطيها ونخليها حتى تخمر، عاد فاش ان شاء الله غادي ندوز نطيبها. وضروري البنات اي حاجة درتها غادي نشاركها معاكم. صافي غادي نغطيها ونخليها ترتاح واحد شوي، خليها تخمر وعاد فاش ان شاء الله نطيبها. هنا درت الرز البنات يتسلق، والصفاره راه كدور يعني الكوكوط راه خدامه. صافي البنات يعني الروز راه الروز من بعد ما تسلق ويعني خليته حتى نشف من الماء، درت هكا جوج معالق ديال المايونيز وواحد لاله سلمى كتغسل في المواعن. صافي غنخلط هذاك. المهم الا بغيتو ديروا حكيك تاع الطول مع هذاك الروز راه كيجي زوين. هنا رميت الخبز البنات، صافي غاد رميتو غنخليه يطيب. وهنا الروز واجد يعني، والمريقه ديالي واجدة، كنقلي في الفريت يعني كلشي واجد. هنا الدجاجة راني حيدته غندخلو الفران واحد 5 دقائق. كيف ما شفتوا يعني راني كنقلي. صافي ساليت يعني مبقاش ليا بزاف. وهنا غادا نغسل المواعن نحيدهم عليا. صافي غنغسل المواعين، غادي نحيدهم عليا دوك المواعين كاملين، غادي نغسلهم. هادي فاش ان شاء الله غادي ندوز نحط الغدا باش هكا ملي نتغدى ما يكونوش عندي المواعين، يكون عندي غير المواعين اللي تغدينا فيهم صافي. ونديرو شي حاجة ضروري البنات، ما نديرو شي حاجة هكا العشية. صافي البنات كيف ما شفتوا حنا كنغسلو في المواعين، يعني غنغسل هاد المواعين عادي، يعني روتين عادي. غادا نحيدهم كيف ما شفتوا راه ما كاينش مواعين بزاف، يعني راني نقصناهم الصباح. نقصناهم الصباح يعني ما بقاش بزاف. صافي غنخلي سلمى تكمل المواعين وغنمشي باش نحيد الخبز من الفران ونرمي الخبز الاخر، وندوزو ان شاء الله نتغداو على بركة الله. نتغداو ان شاء الله ونرجع معاكم. المهم غنخلي سلمى معاكم كتغسل في المواعين. صافي هادشي اللي درت المواعين تحيدهم. المهم روتين بسيط كما العادة، كما عودتكم معايا. روتين خفيف ظريف. خاصني الشبكة نحطها هنا في هاد البلاصة، نولي كنكفي فيها المواعين، حيت هادي اللي الفوق كتهز ليا غير الكيسان و غير المواعين هكا الخفاف، يعني بحال هاد البانيوات الشباك وسميتو ما كتهزهمش ليا. صافي هي سالي دابا عنده. كانت جالسة وهازه التليفون، غنقول لها نوضي غسلي المواعينات لختك. صافي هنا حطيت الروز هكا في الزليفات، وهنا كملت الخبز والفريت حتى هي كملتها في القليان. المواعين غسلاتهم سلمى. هنا درت الدجاج هكا يتحمر، باقي ليا غير هذيك الخبيزه صافي غادا طيب نحيدها، هذيك الخبيزه غادا طيب نحيدها صافي. وكيف ما شفتوا راني حطيت الغدا وحطيت الروز، السلاطه ما درتهاش. وهنا هاد الخبيز اللي عجنت كيجي رطب وكيجي زوين البنات، يعني وما كياخذش بزاف تاع المجهود. اللهم البنات نعجنوها هكا، نفيقوا مع الصباح نبداو بها هي الاولى، ولا نحطوا الدقيق بالليل باش نفيقوا ونلقاوه قدامنا، نعجنو هو الاول. هنا يعني في العشية ما درتش حاجة، درت غير هاد الكيك. المهم راني حاطه في القناة البنات، ما صورتهاش معكم لانني حاطه في القناة. وهاد المخيميره بقات ليا، كانت بقات من البارح، سخنتها وحطيت شوية الكاطو وهذيك الكيكه، يعني الله يجعل البركة، اللهم ديمها نعمه يا ربي واحفظها من الزوال. وشكرا لكم البنات بزاف بزاف، وبسلامه عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في la vidéo جديد.